بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الكلام يقع في كتاب المكاسب عليكم السلام للشيخ الأعظم مرتضى الأنصاري. وفي البداية ينبغي أن نقرأ الفاتحة إلى روح الشيخ مرتضى الأنصاري رحمة الله عليه. الشيخ الأنصاري رحمة الله تعالى عليه تعرض في كتاب المكاسب إلى جملة من المطالب والموضوعات المتنوعة، وقسمها على 3 أقسام. القسم الأول هو المكاسب المحرمة، وفيه يتعرض إلى أنواع الكسب الحرام وأنواع الكسب الحلال، يعني أي الأنواع من الكسب الحلال وأي الأنواع من الكسب الحرام، إضافة إلى جملة من الأمور التي تتعلق بهذا الإطار العام. القسم الثاني هو البيع، ويتعرض فيه إلى معنى البيع لغة واصطلاحا وشروط البيع وأنواع البيع وما يترتب على ذلك من أمور. القسم الثالث هو الخيارات، ويبحث فيه عن معنى الخيارات وعن أحكامها وعن أنواعها إلى ما يتعلق بذلك من الموضوعات. كلامنا فعلا في القسم الأول وهو المكاسب المحرمة. قبل الدخول في كتاب المكاسب المحرمة، يعني في أصل البحث، يذكر الشيخ جملة من الروايات. هذه الروايات التي يتعرض إليها الشيخ يتعرض إليها لسببين. السبب الأول هو تيمنا وتبركا، يعني لكي يكون كتابنا مباركا لا بد أن نفتتحه بكلام المعصومين سلام الله عليهم، الذين هم كلامهم نور وكلامهم مبارك. فتيمنا وتبركا نفتتح كتابنا بمجموعة من الروايات. هذا السبب الأول. والسبب الثاني أنه نفتتح كتابنا بهذه الروايات لأنها تشتمل على قواعد وضوابط عامة تفيدنا في تعيين المكاسب المحرمة من المكاسب المحللة. فلذلك ابتدأ كتابه بجملة من الروايات. وهذه الروايات التي يذكرها الشيخ رحمة الله تعالى عليه هي 4 روايات. الرواية الأولى هي رواية تحف العقول، والرواية الثانية رواية الفقه الرضوي، كتاب المنسوب إلى الإمام الرضا سلام الله عليه، والرواية الثالثة مروية في كتاب دعائم الإسلام، والرواية الرابعة الحديث النبوي المشهور. هذه 4 روايات يتعرض إليها المصنف. أما الرواية الأولى التي هي رواية تحف العقول هي أطول الروايات التي يذكرها الشيخ، فهي رواية طويلة ومفصلة وذكرت في عدة من الكتب. الرواية ينقلها صاحب الوسائل الحر العاملي، وصاحب الحدائق المحدث البحراني، عن كتاب تحف العقول الذي هو للحسن ابن شعبة الحراني، ابن علي بن شعبة الحراني، أو في بعض الكتب يسمى بالحلبي. يروي هذه الرواية عنه. هذه الرواية في حقيقة الأمر يرويها صاحب
تحف العقول عن الإمام الصادق سلام الله عليه. وهذه الرواية التي يرويها تحف العقول أورد عليها بجملة من الإيرادات ينبغي أن نتعرض لها. الإيراد الأول أن هذه الرواية التي ذكرها صاحب تحف العقول رواها مرسلة عن الإمام الصادق سلام الله عليه، وليس من المعقول أن صاحب تحف العقول يروي عن الإمام الصادق مباشرة، بل هناك وسائط بينه وبين الإمام الصادق سلام الله عليه. هو حذف كل هذه الوسائط وقال روي عن الإمام الصادق سلام الله عليه. فالرواية مرسلة، والمرسلة ليست بحجة، لا اعتبار بها عند الإمامية. الرواية المرسلة ضعيفة ولا اعتبار بها. إذن الإشكال الأول على رواية تحف العقول أنها رواية شنو؟ مرسلة وضعيفة سندا، فكيف يمكن الاعتماد عليها؟ هذا الإشكال أجيب عنه بجوابين. الجواب الأول أن صاحب تحف العقول ابن شعبة الحراني لم ينفرد بهذه الرواية. عليكم السلام. لم ينفرد بهذه الرواية، وإنما رواها السيد المرتضى أيضا في كتابه المسمى المحكم والمتشابه. أيضا السيد المرتضى روى هذه الرواية، والسيد المرتضى ليس من القائلين بحجية خبر الواحد. يعني السيد المرتضى لا يؤمن بحجية خبر الواحد أطلاقا، فحينما يروي هذه الرواية هذا دليل على اعتبارها وعلى أنها صحيحة السند. هذا الجواب الأول. هذا الجواب صحيح أو ليس بصحيح؟ نقول هذا الجواب ليس بصحيح. لماذا؟ لأن النقل أعم من الاعتبار. يعني مو كل من ينقل رواية فهو يلتزم باعتبارها وصحتها. كثير من علمائنا ينقلون روايات في كتبهم، ولكن حينما تسألهم هذه الروايات معتبرة أو غير معتبرة يقول بعضها معتبر وبعضها غير معتبر. فنقل السيد المرتضى لهذه الرواية في كتابه المحكم والمتشابه ليس دليلا على أنها معتبرة وأنها حجة شرعا. هذا الجواب الأول معرض. الجواب الثاني عن الإشكال الذي هو أن الرواية مرسلة، أجابوا بجواب آخر. قال إن هذه الرواية وإن كانت مرسلة وضعيفة سندا ولكنها منجبرة بعمل المشهور، لأن الشهرة جابرة لضعف السند. فهذه الرواية وإن كانت مرسلة وإن كانت ضعيفة ولكن المشهور عملوا بها، فإذا عمل المشهور بها فهذا دليل على صحة سندها، أو أن عمل المشهور جابر لضعف سندها. هذا الجواب أيضا ليس بتام. ليس بتام؟ نورد عليه أولا وثانيا. أما أولا فمن قال لكم بأن المشهور قد عملوا بهذه الرواية؟ لا،
المشهور لم يعملوا بهذه الرواية. وهذا نقاش في الصغرى لو في الكبرى. هذا نقاش في الصغرى. هم ايش قالوا؟ الصغرى أن المشهور قد عملوا بها، وعملوا المشهور جابر لضعف السند. نقول لهم أولا الصغرى غير تامة، لأنه من قال لكم أن المشهور قد عملوا بها؟ لا، المشهور لم يعملوا بهذه الرواية. هذا أولا. ثانيا نناقش في الكبرى. من قال لكم بأن الشهرة جابرة لضعف السند؟ حتى لو سلمنا بأن المشهور عملوا بها، حتى لو سلمنا الصغرى، لكننا لا نسلم الكبرى. من قال لكم أن عمل المشهور جابر لضعف السند؟ بل ذهب الكثير إلى أن الشهرة بنفسها حجة وليست بحجة. ليست بحجة. فإذا ضممنا الشهرة التي هي ليست بحجة إلى خبر غير حجة، ضممنا ما ليس بحجة إلى ما هو ليس بحجة، ينتج الحجية أو لا ينتج الحجية؟ لا ينتج الحجية. ضم ما ليس بحجة إلى ما ليس بحجة لا ينتج الحجية. ولذلك عبروا تعبير لطيف، قالوا ضم الشهرة إلى الخبر كوضع الحجر إلى جنب الإنسان، لا يؤثر على الإنسان ولا الإنسان يؤثر على الحجر. إذن الشهرة بنفسها غير حجة، فكيف تعطي الحجية للخبر الضعيف؟ ففاقد الشيء لا يعطي. هي الشهرة ما عندها حجية، فكيف تعطي الحجية علما لخبر ضعيف؟ فإذا أولا لا نسلم بأن المشهور عملوا بالرواية، وثانيا حتى لو سلمنا بأن المشهور عملوا بالرواية مع ذلك نقول هي ليست بحجة، لأن الشهرة بنفسها ليست بحجة، فكيف تفيد الحجية لخبر ضعيف؟ هذا جواب الثاني مع الرد عليه. الصحيح في هذا المطلب شنو؟ يعني في الرد على الإشكال أو في الرد على الجواب الثاني أنه الشهرة جابرة لضعف السند، الصحيح كما درسنا في الأصول، درسنا في الأصول بأن وثاقة الراوي، يعني هذا نقول الصحيح نريد ننقح أن الشهرة جابرة لضعف السند لو مو جابرة لضعف السند. نقول إن مناط الحجية في الخبر هل هو الوثاقة أم هو الوثوق؟ كما مر عندنا في الحلقة الثانية أن وثاقة الراوي أخذت على نحو الموضوعية أم أخذت على نحو الطريقية. شنو الفرق بيناتهم؟ إذا قلنا أخذت على نحو الموضوعية يعني وثاقة، يعني عنوان الوثاقة هو المطلوب، لا ما يترتب عليها من كاشفية، لا، عنوان الوثاقة. إذا كان ثقة فهو حجة، إذا لم يكن ثقة فهو ليس بحجة. حينئذ إذا بنينا على الموضوعية فالشهرة جابرة لضعف السند أو ليست جابرة؟ ليست جابرة. إذا لم يكن الراوي ثقتان فالشهرة لا تجعله ثقة، نحن نريد عنوان الثقة. زين، سؤال العكس، إذا كانت الشهرة على عكس خبر الثقة فتكسر حجية خبر الثقة أو لا تكسره؟ يعني الشهرة كاسرة أو غير كاسرة؟ غير كاسرة. ليش؟ لأنه لا علاقة لنا بمن؟ بدرجة الكشف أو القرائن المعاكسة كعمل المشهور أو عدم عمله. المهم هو عنوان الوثاقة. هذا على القول بمن؟
بالموضوعية. عليكم السلام. أما على القول بالطريقية، شنو يعني القول بالطريقية؟ أي أن حجية خبر الثقة مو لأنه ثقة، وإنما لدرجة الكشف والوثوق الذي يحصل بخبر الثقة، كان يكون 80% أو 90%. فحينئذ إذا بنينا على الطريقية وأن المهم هو الكاشفية، مو المهم عنوان الوثاقة أنه ثقة لو مو ثقة، المهم عنوان الكاشفية، فهنا الشهرة تكون جابرة لضعف السند أو لا تكون؟ تكون جابرة لضعف السند، لأن الراوي افترض ليس بثقة، لكن عمل المشهور بهذه الرواية ايش راح يقوي؟ يقوي درجة الكشف، يقوي نسبة الصدق، وإذا قوى نسبة الصدق فكان حجة. ليش يكون حجة؟ لأننا لا ننظر إلى أنه ثقة أو ليس بثقة، وإنما ننظر إلى درجة الكشف يعني الوثوق. فإذا قلنا بالوثاقة يعني الموضوعية فالشهرة لا جابرة ولا كاسرة. أما إذا قلنا بالوثوق يعني الطريقية ودرجة الكشف فالشهرة تكون جابرة وكاسرة، وهذا نوكله تحقيق هذا المطلب إلى محله. المهم هذا هو الإشكال الأول وما يرد عليه وما يجاب عن ذلك. شلون تؤدي إلى هذا الخبر أن يكون موثوقا به؟ يعني توصل الاطمئنان لهذا الخبر الموثوق به؟ يعني الشهرة إذا عملت بالخبر المرسل راح تكون كل عمل يكون قرينة ناقص، راح يكون قرينة على أنه صحيح، يعني درجة الكشف ترتفع وتزداد. فإذا ازدادت درجة الكشف حتى تصل إلى ماذا يعني؟ حتى تصل إلى درجات مقاربة للإطمئنان مثلا، فيكون حجة بسبب الكشف. طبعا هذا مبحث ذكر في الكتب الأصولية ونوقش، بعضهم يقبله بعضهم لا يقبله، وبعضهم يفصل يقول الشهرة غير جابرة ولكنها كاسرة. نحن لا نريد أن ندخل في هذا الموضوع تفصيلا، أنا أشرت إليه كإشارة في المقام. هذا الإشكال الأول. الإشكال الثاني على الرواية أن الرواية مضطربة من حيث المتن، فإن الكلمات فيها مبعثرة وغير مرتبة، بل بعض الكلمات مبهمة يصعب فهمها، وهذا دليل على أنها ليست من كلام المعصوم سلام الله عليه، لأنها مبعثرة غير مرتبة، فيها تكرار كثير، فيها إبهام كثير، وهذا بعيد عن كلام المعصوم. بل التزم بعضهم بأن هذه الرواية منقولة بالمعنى وليست منقولة باللفظ بالنص. يعني الراوي شنو نقل لنا؟ نقل لنا المضمون ولم ينقل لنا شنو؟ اللفظ، ولذلك في الرواية ليست بحجة. هذا الإشكال الثاني. الجواب نقول أولا وثانيا، نجيب بجوابين. الجواب الأول أنه من قال لكم أن الرواية مبعثرة وغير مرتبة وفيها تكرار؟ كلا، الرواية منظمة، المبتدآت في محلها، الخبرات في محلها، الفعل في محله، الفاعل في محله، فالجمل في الرواية منظمة ولا يوجد فيها تكرار، فهذا الإشكال غير وارد من أساسه. أولا هذا. ثانيا، حتى لو سلمنا بأن الرواية منقولة بالمعنى فهذا لا يستلزم عدم حجيتها. ليش لا يستلزم عدم الحجية؟ لأن النقل بالمعنى إذا كان مستوفيا للشروط ولا يخل بالمعنى فهو حجة ولا إشكال
فيه. إذن الإشكال الثاني غير واضح. الإشكال الثالث على الرواية أن هذه الرواية تشتمل على تفريعات وتشقيقات كثيرة، فيها تقسيمات وتشقيقات وتفريعات، فهي يعني الرواية أشبه بكلام المؤلفين والمصنفين وليست شبيهة بكلام المعصوم سلام الله عليه. ليش ليست شبيهة بكلام المعصوم؟ لكثرة التقسيمات والتشقيقات والفروع كما سيتضح من قراءة الرواية. هذا الإشكال الثالث. الجواب عليه أيضا هم نجاوب بجوابين. أولا أن الجواب لابد أن يكون على طبق السؤال. جواب المعصوم سلام الله عليه لابد أن يكون على طبق السؤال، والسائل حينما سأل الإمام سأله عن كل الفروع والتقسيمات، قال له عن طرق المعايش كلها، فالإمام أجابه شنو؟ على طبق سؤاله، ففرع له وشقق له. هذا ليس عيبا، لأن الجواب شنو؟ على مقتضى السؤال. هذا أولا. ثانيا، من قال لكم بأن التشقيق والتفريع والتقسيم دليل على أنها ليست رواية؟ ما عندنا كلام، لم يلتزم به أحد، لأنه توجد لدينا روايات عديدة فيها تقسيمات وتفريعات مع أنها صادرة من المعصوم سلام الله عليه. إذن التشقيق والتفريع ليس دليلا على أنها ليست برواية. هذا الإشكال الثالث. الإشكال الرابع أن هذه الرواية لم تروى في الكتب المعتبرة، يعني لم تروى في الكتب الأربعة، لا في الكافي ولا من لا يحضر الفقيه ولا الاستبصار ولا التهذيب. حينما نراجع الكتب الأربعة لا نجد ذكرا لهذه الرواية، فهذا دليل على أنها ليست بحجة. هذا الإشكال الجواب عنه واضح. شنو الجواب عنه؟ أحسن. الجواب عنه واضح، أنه ليس كل ما لا يذكر في الكتب الأربعة فهو ليس بحجة، بل ليس كل ما يذكر في الكتب الأربعة هو حجة. فما عندنا لا كل ما يذكر في الكتب هو حجة، ولا كل ما لا يذكر في الكتب الأربعة هو ليس بحجة. لم يلتزم بذلك أحد. الإشكال الخامس على الرواية أن هذه الرواية مروية في كتاب تحف العقول، وكتاب تحف العقول لم تثبت نسبته إلى الحسن ابن علي ابن الحسين ابن شعبة الحراني. النسبة غير ثابتة، فابن شعبة الحراني وإن كان رجلا ثقة وجيها فاضلا، حتى عبر عنه بعض العلماء ثقة صحيح هو ثقة، ولكن الكتاب لم تثبت نسبته إليه، قد يكون لمؤلف آخر، نقول أنه لابن شعبة الحراني. هذا الإشكال الخامس. الجواب عن هذا الإشكال هم نجاوب بجوابين. الجواب الأول، نسبة كتاب تحف العقول إلى الحسن ابن علي ابن الحسين ابن شعبة الحراني نسبة معروفة ولا تحتاج إلى دليل، معروف ومشهور بين العلماء. هذا أولا. وثانيا،
توجد لدينا شهادات على ذلك، على أن الكتاب لهذا المؤلف، كما وردت شهادة في كتاب الوسائل. في الأخير في كتاب الوسائل يذكر المصادر التي اعتمد عليها، فيقول مضمون كلامه بأن هذه الكتب قد ثبتت لمؤلفيها بالتواتر أو بطرق قطعية لا شك ولا ريب فيها. ويذكر من تلك الكتب يقول وكتاب تحف العقول للشيخ الصدوق الحسن ابن علي بن الحسين بن شعبة الحراني. فهذه شهادة من صاحب الوسائل على أن هذا الكتاب علم المنسوب حقيقة علما ابن شعبة الحراني. هاي شهادة من صاحب الوسائل. الإشكال السادس والأخير أن هذه الرواية لا يمكن الاعتماد عليها. ليش لا يمكن الاعتماد عليها؟ لأن العلماء لم يلتزموا في فتاواهم على طبقها، بل فيها بعض الأمور لا يمكن الالتزام بها، كما سنرى أن الرواية مثلا، أضرب لك مثلا الرواية تشير إلى حرمة بيع النجس مطلقا، بيعه شراؤه حمله إمساكه التقلب فيه، وهذا مما لا يلتزم به الفقهاء في فتاوى. وثانيا الرواية ظاهرة في الحرمة التكليفية وليس في الحرمة الوضعية. يعني حينما تتكلم عن النجس امساكه والتقلب فيه، امساكه هنا هل يمكن أن يتصور أنها حرمة وضعية؟ شنو هي الحرمة الوضعية؟ الحرمة الوضعية يعني البطلان والصحة مثلا. أما الحرمة التكليفية هو حصول الإثم والعقاب على ذلك. امساك الحرام هل فيه حرمة؟ امساك النجس هل فيه حرمة وضعية؟ ليس فيه حرمة وضعية. فالرواية تشير إلى حرمة تكليفية، بينما لم يلتزم بذلك أحد من العلماء. يعني بيع النجس حرام شرعا، تحصل على إثم وعقوبة، أو لا البيع باطل؟ قالوا البيع باطل كالبيع الغرري. في البيع الغرري لا يعني أن البيع الغرري شنو؟ حرام وتحصل على عقاب، لا، بل إرشاد إلى أن البيع شنو؟ باطل. كذلك هنا هذه الأمور بيع النجس ولا النجس وغيرها من الأمور سيأتي الكلام عنها. بيع شنو؟ حرمته وضعية، يعني البيع باطل لا أنه يترتب عليه إثم وعقاب، بينما الرواية تشير إلى حرمة تكليفية، وهذا ما يضعف الرواية. هذه أهم الإشكالات التي أوردت على تلك الرواية، وبعض الإشكالات رددناها وبعض الإشكالات بقيت ثابتة ولم نرد عليها كالإشكال الأخير. هذا مجمل ما يقال عن الرواية. أما متن الرواية طبعا نقرأ قراءة متن الرواية، نقرأ نقسم منه ونترك الباقي إلى الدرس القادم. والشيخ الأنصاري قال نذكر بعض الروايات تيمنا يعني كلام المعصوم سلام الله عليه، فإذا كان الفائدة التيمم والبركة فما داعي لهذه الإشكالات؟ لا، قلنا مو بس هي هاي، قلنا لسببين: أولا تيمنا، وثانيا تشتمل على جملة من الضوابط الكلية التي سيستفيد منها الشيخ الأنصاري في المطالب القادمة. يعني حينما يأتي إلى بعض الموضوعات يقول كما ورد في رواية تحف العقول، يأخذ بعض الأمور المذكورة في الرواية كضوابط كلية يستدل بها شنو؟ أو يجعلها مؤيدة في المطالب القادمة. فهو ليس فقط تيمنا، لا، هو يقول لأنها تشتمل على ضوابط وقواعد كلية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. في المكاسب، وينبغي أولا التيمن بذكر بعض الأخبار الواردة على سبيل الضابطة للمكاسب. فهنا أكو سببين: أولا تيمنا، وثانيا على سبيل الضابط. من حيث الحل والحرمة، لأن كلامنا عنه كلامنا عن المكاسب المحرمة، نميز المكسب المحرم من المكسب المحلل. فنقول مستعينا بالله تعالى: لا، هو يشرح المكاسب المحرمة، ومن خلال ذلك نفهم المكاسب المحللة. يعني لا يمكن حصر المكاسب المحللة، هو سيتعرض في الفصول القادمة إلى المكاسب المحرمة. غير هذه المكاسب فهو حلال. زين. فنقول مستعينا بالله تعالى: روى في الوسائل للحر العامري والحدائق للمحدث البحراني عن الحسن بن علي بن شعبة. طبعا بعض الكتب تقول عن الحسن ابن علي ابن الحسين ابن شعبة، بينما هو أنا يقول عن الحسن بن علي ابن شعبة في كتاب تحف العقول عن مولانا الصادق صلوات الله وسلامه عليه، حيث سئل عن معايش العباد. سئل عن معايش العباد. المعايش جمع معيشة، والمعيشة مأخوذة من العيش، يعني الحياة. فالمقصود من المعايش يعني ما يتوقف عليه حياة العباد، هذا المقصود بالمعايش. كل ما يتوقف عليه حياة العباد من مأكلهم وملبسهم ومشربهم، هذه المقصود بالمعايش أو معايش. فقال: جميع المعايش كلها من وجوه المعاملات فيما بينهم بين الناس مما يكون لهم فيه المكاسب. طبعا هاي العبارات مما يكون لهم فيه المكاسب تخرج بعض المعايش التي لا تحصل عن الاكتساب، كأخذ الخمس والزكاة. أخذ الخمس والزكاة لا يسمى كسبا ولا بيعا ولا إلى آخره، وإنما هو بطريق شرعي آخر لا يصدق عليه أنه من المكاسب، لذلك لا يتعرض إلى هذا الأمر لأنه ليس من المكاسب. 4 جهات. هاي 4 جهات شنو محلها من الإعراب؟ خبر الجميع. جميع المعايش 4، يعني قسمها إلى 4 أقسام. ف4 جهات خبر لجميع. زين، هذه ال4 جهات راح يذكرها وبعدين يقول هي الولاية والتجارة والصناعة والإجارة. أولا الإمام يبينها إجمالا، ثم بعد ذلك يبينها تفصيلا. هذه الأمور ال4 اللي هي الولاية والتجارة والصناعة والإجارة، هاي ال4 هل هي محللة كلها أم هي محرمة كلها، أو بعضها حلال وبعضها حرام؟ الصحيح أنه لا كلها محللة ولا كلها محرمة ولا بعضها حلال وبعضها حرام، بل كل واحد من هذه ال4 فيه جهة حلال وفيه جهة حرام. لذلك يقول الإمام 4 جهات ويكون فيها، الهاء من ترجع للجهات ال4، حلال من جهة وحرام من جهة أخرى، كل واحدة من هذه الأمور. فأول هذه الجهات ال4 الولاية، ثم التجارة، ثم الصناعات، ثم الإجارات. والفرض من الله تعالى على العباد. طبعا قلنا كل واحد من هذه الجهات فيه جهة محللة وجهة محرمة. الواجب على الناس ما هو؟ أن يتبعوا جهة الحلال
وأن يتركوا جهة الحرام. والفرض، هذه الكلمة مبتدأ، والفرض من الله تعالى على العباد في هذه المعاملات. شنو الفرض؟ الدخول، هاي خبر، الدخول في جهات الحلال والعمل بذلك، واجتناب جهات الحرام منها. أما تفصيل ذلك هذا بيان إجمالي، تفصيله سنتعرض إليه في الدرس القادم إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على